السلام عليكم غزالاتي الحدقات، نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيتكم بعروض ديال بيم لهذا الاسبوع. كاينين هميزات اللي غزالين بزاف واثمنه اللي جد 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 مناسبه، عروض ما كتصورش على البال. كاينين بالنسبة للماعن ديال الكوزينه، العلب التخزين، الفراش، الديكورات، كلشي. خليكم معايا في الفيديو ان شاء الله، غادي نوريكم جميع العروض اللي كاينه هاد الجمعة ان شاء الله في جميع بيمات ديال المغرب وبالاثمنه بكل شيء ان شاء الله. مرحبا بكم، ما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا j'aime و partage الى عجبكم الفيديو. مرحبا بكم ونبداو على بركة الله. كيف كتلاحظوا كاينه هاد العلبة ديال الطعام اولا lunch box، متوفرة في جوج ديال الالوان، لون ال rose وال gris، كتكون من 4 ديال القطع، علبة اللي مقسمة على جوج وعلبة صغيرة اللي تقدروا تستعملوها les sauces ولا الفواكه، وكيجي معها معلقه و fourchette. وكاين كذلك مجموعة من العلب اللي بالثمن ديال 10 دراهم، تكون من 4 ديال العلب من الكبيرة للصغيره. وكاينه مجموعة ثانية اللي متكونه من 3 ديال العلب بالثمن ديال 10 دراهم، كل علبة كتهز تقريبا نصف كيلو. وكاين هاد الوعاء بالغطاء ديالو كيهز تقريبا كيلو وربع، حتى هو ب10 دراهم. كاينين هاد العلب اللي مقسمين على جوج في ال gris وفي الابيض. كيف كتشوفوا هنايا كاين عاوتاني هاد الشكل هذا اللي تقريبا كيهز 900 غرام، وكاين هاد الشكل اللي كيهز 830 غرام، دائما الثمن 10 دراهم. كاين كذلك هاد القنينه ديال الزيت اللي متوفرة في اللون الابيض وال rose. كاينه هاد العلبة ديال التخزين ثمن 10 دراهم. كاين ايضا هاد الشكل كيهز تقريبا اترو و25. كاين هاد العلبة اللي صراحة زوينة بزاف عجباتني، علبة تخزين تقدروا تخزنوا فيها الحبوب القطاني، الدقيق ديالكم، كتهز حتى 2 كيلو ونص وبالثمن ديال 10 دراهم. وكاين ايضا هاد الشكل اللي كيهز تقريبا 2 كيلو. كاين هاد اللوح ديال التقطيع في اللون ال gris والابيض. كاين هاد البلاطو في اللون ال rose والابيض بالثمن ديال 10 دراهم. وكاين ايضا هاد المنظم ديال الاواني اللي كيجي في les tiroirs هكا، القياس ديالو ماشي كبير بزاف، مهم يصلح المجوره هكا الصغار بالثمن ديال 10 دراهم. كاينه هاد السلة في اللون الابيض وال rose، تقريبا اكثر الاشياء باللون الابيض وال rose وال gris. كاين هاد الفلتر ديال الحوض اللي كديروه في لافابو، وغادي تكون كذلك هاد الشبكة هادي اللي بالصفايه ديالها بالثمن ديال 10 دراهم في اللون الابيض وال rose. ها هي الصورة ديالها واضحة هنا، كيجيو جوج. كاين هاد الوعاء ديال القياس اللي كيهز تقريبا لتر واحد. كاين هاد المنظم اللي كيجي صراحة زوين في الثلاجة بالثمن ديال 10 دراهم، les transparents، تقدروا تستعملوه لتنظيم الخضر والفواكه ولا المواد الغذائية. دابا ان شاء الله ندوزو للعروض الثانية اللي غتكون كذلك هاد الجمعة وباثمنه اللي جد مناسبة، فيها فراش ديال الدار، aspirateur اللي كلشي كيتسناها تكون، بيجاما ديال النساء وديال الاطفال كذلك بالنسبة للبنيتات. كاين كذلك هاد l'aspirateur بالثمن ديال 300 درهم la marque دوتشمان. وكاين هاد صندوق التخزين، هاد les rangements صراحة اللي كينفعوا بزاف. كاين هاد الكبير اللي كيدير 60 درهم، وكاين هاد ال moyen اللي كيدير 40 درهم، وكاين الصغير اللي كيدير 35 درهم. تقدروا تحتاجوهم في التخزين ديال الحوايج، المانطات، الملايات. كاين هاد diffuseur اللي كيدير تقريبا 40 درهم. وكاين هاد ال pack اللي صراحة زوين، كاين حتى هو فيه الشموع وفيه شموع عطريه بالثمن ديال 50 درهم. كاين كذلك هاد المجموعة من الشموع 3 اللي كيديروا 35 درهم. كاين الحامل ديال الشموع كيجي هكا بزاج الثمن ديال 30 درهم. كاين هاد الشموع اللي صغيرة اللي فيها solde 16 قول 17 درهم. كاين كذلك هذه اللي كانت كدير 30 درهم ولات ب 22 درهم. كاين ايضا هاد حامل الشموع اللي كيجيو جوج ديال الكويسات بالبلاطو ديالهم ديال الزاج بالثمن ديال 35 درهم. كاينه هاد المراية اللي كبيرة كتجي فيها في الطول مترو وفي العرض 36 سنتيم بالثمن ديال 150 درهم. كاينين هاد المصابيح بالثمن ديال 40 درهم. كيف كتشوفوا هادو بالنسبة للوليدات الصغار بالثمن ديال 30 درهم. كاين كذلك هاد الشكل بالثمن ديال 80 درهم، متوفر في اللون الازرق وال rose. بالنسبة عاوتاني كاينين هاد les tableaux كيجيو من MDF بالثمن ديال 70 درهم. كاين هاد المراية هادي اللي كتجيب l'étagère اللي رائعة، فيها 40 سنتيم في العرض على 60 سنتيم في الطول، كتجي بالثمن ديال 90 درهم. تقدروا تستعملوها هكا في الدخلة ديال الباب ولا في الحمام كيف ما هو موضح في الصورة. انا حاولت نشوف لكم صور اللي كتوضحها اكثر. ايضا هاد المجموعة ديال les plateaux متكونه من جوج ديال les plateaux بالثمن ديال 50 درهم. كاين هاد العلبة ديال المجوهرات اللي كتجي بالثمن ديال 40 درهم كيف كتشوفوا في الصورة بالغطاء ديالها. كذلك كاينين هاد العلاقات ديال الخشب MDF ديال الوليدات الصغار بالثمن ديال 35 درهم. جابوا لكم كذلك هاد المرة ال matelas بالثمن ديال 1300 درهم، فيها متر وتسعين في الطول على متر وأربعين في العرض، marque السفير والضمانه 5 سنوات. جابوا لكم ايضا هاد ال couvre-lit بالثمن ديال 180 درهم عوض 200 درهم، اللي فيه في القياس ديالو 2.15 على 2.35 ومتوفر في الوان كثيرة كيف كتشوف. كاين كذلك هاد ليزار اللي كيجي بلاستيك وجوج ديال الخدادي بالثمن ديال 120 درهم. كاين حتى هاد ال pack ديال جوج خديات بالثمن ديال 50 درهم، فيهم 70 على 45. بالنسبة للبيجامه ديال النساء كاين هاد الشكل بالثمن ديال 90 درهم، فيهم les tailles من ال S حتى ال small، medium وال large وال X large، متوفرين في اللون ال rose والخضر والشيبي. وبالنسبة للبنيتات حتى هما ما نساوهمش، جابوا لهم هاد les pyjamas متوفرة في 3 الالوان والثمن ديالها 70 درهم. بالنسبة للاعمار من 5 سنين حتى ل 12 عام. وهكذا غادي نكونوا سالينا جميع العروض المتوفرة في بيم هاد الجمعة 19 شتنبر. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي j'aime وتشاركوا في القناة باش تزيدوا تشجعوني ان شاء الله نبقى نحط لكم هكذا عروض ديال بيم وديال مجموعات اخرى ان شاء الله. تبقوا على خير والله المستعان.